كلها كده جايه تعمل عمره، لان لعيبه الاهلي ما جاتش، وممكن يكونوا في القاهره لغايه دلوقتي، وممكن انا واحد من جمهور النادي الاهلي لابس التيشيرت لغايه النهارده فاكر ان الماتش لسه ما اتلعبش، وانا حاسس ان انا بحلم. بس ده واقع لازم كلنا نعترف بيه ونقتنع بيه، وطبعا ده القضاء والقدر. بس اعمل اللي عليك عشان حتى ما تزعلش اللي سافر لك كجمهور، او حد ماشي يشجعك، او بيمشي وراك في اي حته انت بتروحها وبيسافر لك. وانتوا كلعيبه انتوا اللي مش خسرانين حاجه ايا كان، انت الدنيا حلوه ملايين ومليارات وفلل وعربيات وربنا يزيدكم، بس اعملوا باللي بتاخدوه. لكن احنا كجمهور بنصرف وبنتحرق دمنا، طب ليه؟ دي مش صح، ولا دي اللي متعودين عليها من النادي الاهلي. النهارده الاهلي ماتش امبارح ده الاهلي كله زي الزفت، مفيش لعيب عليه القيمه.